البنات، شفتوا كيتحمروا، حيدوا. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ جمعة مباركة، الله يدخل عليكم بالصحة يا ربي وما كتمناو، الصحيحة ورزيق يا ربي الحبيب. ايوا نهار جديد، vlog جديد، روتين جديد، المهم سميوها اللي بغيتو. المهم نبدا نكصوركم من برا. اليوم واحد الجو عندنا السحاب، ما كايناش الشميشه. ايوا اليوم ان شاء الله نشارك معكم شي حاجه، المهم شي حاجة نشاركها معكم. لا خاصكم شي حاجة قولوا لي نشاركها معكم. بنات، اليوم غنشارك معكم تشرو ان شاء الله يا ربي. المهم انا بحال دائما وصافي. ايوا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تدعمونا بالاشتراكات واللايكات. لما خرجت من الباركو صور معكم في الباركو. ايوا يلا معنا الكوزينه، نبداو من الكوزينه. اول حاجة انا كنبدا من الكوزينه. ايوا نمشيو للكوزينه ونوجدوا اللي خصنا نوجدوه، ايوا عاد نكملوا شغل اخر. ايوا يلا معنا البنات. ايوا نبداو بسم الله على بركة الله. البنات، اول حاجة كنرجع داك المواعن اللي عندي حطيتهم تما، غسلتهم بالليل وبقاو اللي عندي تما في الكولونية، كنرجعهم بلاصتهم بقاو لي اخرين. اول حاجة مشيت المدرسة وقريت، زعما مجتهده. البنات، ما جيت المدرسه، اول حاجة كنفطر، ما كنفطرش في الصباح. ملي كنوض في 8 كنوض، ما كنفطرش، كنوض نعمل فطور. مدينة كتفطر، ياسمين كتمشي قبل 7:30 كتمشي. كانت ندينا تفطر، كنديها المدرسه، كنمشي انا المدرسه. بعض المرات كنخرج في 11 وربع، بعض المرات كنخرج حتى 12 وما كنفطرش، كنشرب الماء اذا كندير شي قريعه الماء وصافي. حتى كنجي للدار عاد كنوجد. المهم فطرت، جيت غسلت ديك المواعن ديال ياسمين، عملت فطور في الصباح، ديال مراد فطر بوحديتو، انا فطرت بوحديتي. المهم بلا هانتوما كتشوفوا شحال ديال المواعن. المهم رغويت من الصابون، حيدت من اللابابو، عزلتهم، كانت القشور ديال البيض. المهم ايوا صافي البنات، انا كما قلت لكم كنمشي نيشان للكوزينه، حيت كتجي ياسمين مع ديك 2:30، 2:45 كتجي خصها الغدا. المهم انا خصني نقشع باش نسبق العجينه، حيت ما عنديش الخبز. نعمل العجينة اللي شاركت معكم، العجينة هذيك دابا رجعت معتمدة عندي، ما بقيتش كنعمل ليا اخرى. الدنيا هذه خفيفة وسبحان الله ملي كتاكلها ما كتبقاش ثقيلة هيدا. المهم ما كتحسش براسك غنتينا شبعانه هيدا، كتاكل وحده صافي صافي، ما كتبقاش كيما كناكلو الخبز كنبقاو ناكلو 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 فيها حتى كنرجعو. ما نقولكمش بقيت كنعدلها، هي كتجيني سهلة وصراحة وصحية ديال الزرع. ايوا هذا ما نقول لكم البنات، الصراحة ننصحكم تعملوها. تما بوكا ديال العواول يديوها نكولي يكون ماشي مدرسه، يديوها هيدا تملهم فيها شي حاجة، يديوها احسن من داك الكومير اللي كنشري. parce que البنات احسن من داك الكومير اللي كنشريو من ميركادونا وليدل، هذيك هادي احسن الصراحه. الخبزة اللي شاركت معكم احسن وسهلة وصافي. نتوما كتشوفوا دابا خص المعينات نرجعهم بلاصتهم، ندوز واحد الشطابه نحرك نصور الفيديو حتى لي صار من التليفون، وانا حسب كنصور ملي كنت كنشطب كنسيق هو ما تصورليش الفيديو، ملي نعملو مونتاج ما رضاتوش. المهم نمشي نغسل البوطه البنات، حتى لي صابون ديال البوطه غسلتها بالصابون عادي. عاد خصني عاوتاني نجيبو بلا نسكرو معاهم، ما ننساشي، ضروري ننسى شي حاجة ملي كتاخر نهار السبت، ضروري ننسى شي حاجة. مرة كنتاخر السبت، مرة كنتاخر الجمعة، على حسب. مرة دابا يخدم السبت يخدم الصباح كنتاخر العشيه، ملي كيكون خدام الصباح كنتاخر الجمعة. ايوا صافي البنات، ودابا نتوما شفتوا سياقت وجففت حاجة كنصور. المهم المواعن ديالي نشفوا شوية، نرجعهم في الشلاله ديالهم تمايا، الطباصل وداك الكيسان كنعملهم في الشلاله، والطناجر كنعملهم بلاصتهم عاوتاني، المغارف بلاصتهم، كل حاجة كنعملها بلاصتها. ايوا صافي، كنعيا الصراحة نرد بلاصتهم، عاوتاني كيرجعوا المواعن، نعمل شغل اخر عاوتاني كيرجعوا لي. وصافي نرغوي شوية لهاد سطح العمل باش نعمل العجينة ديالي تمايا. وصافي ملي نتلقاو كون كندير الكاس تكون مغسوله، بقات دابا ساعة نمسح. صافي نرغوي اللابابو والكريفو. المهم البلاصة ديك كتوسخ، كتغسل فيها القشر، كتبقى فيها الريحة البيض ولا شي حاجة، بلا الصابون بلا وغسلوها. صافي نمسحو ونشفو بحال دايما الشغل اليومي هذا كنعملو شي 3 المرات. الصباح وفي العشية المهم والله ثلاث المرات وقيلا كندخل في الكوزينه، حيتاش ملي كيكون الغدا ضروري كل واحد كيتغدى بوحديتو. هنايا بغيتوني كنعمل عجينه بنات، الخميره والخبز، خميره والخبز، خميره وملاحه. مثلا خميره ومليحه صافي، طحين زرع شتيتو، طحين ديال الطاب ديال الفرص صافي. عند الكشويه نديها الرده شاركتها معكم، والماء سخنين وصافي. المهم ندلكا دغيا بالزربه هيداك، نغطيها بداك المولي تخمر لي تمايا صافي. البنات شفتوا هذا الدليك اللي ساهل هو هذا، من الرياضة فيها رياضة فيها كلشي. ايوا صافي دغيا دغيا انا عجنت الخبيزه ديالي تما، العجانه منزله تمايا ما نعملهاش في العجانه. سبحان الله ما كانت ناسي الا ندلك بيدي كبرد الغدايد صافي. دابا نتوما شفتوني عملت يا الله. ايوا بنات دابا جاتني نحضر معكم تشورو. غنحتاجو جوج كيسان ديال الماء، اي كاس عندكم كبير صغير كما هو كبير يا صغير، من ال vanille، من شوية د المليحه، وانا من جوج معالق ديال السكر صغارين، واحد جوج معالق كبارين ديال الزيت. وكتشوفوا لو بغيتو تضيفوا حتى الخل، انا ما عملتش الخل هنايا، بغيت عندي فيديو في القناة حاطه الخل. المغرفه ديال الزبدة، انا البيضة هي اللي ما كنعملهاش، كاين اللي كيعمل البيضة، انا ما كتعجبنيش سبحان الله، كتجيني بحال الزفره فيها، ما كنعملش البيضة صراحة. صافي نعمل الكاس الاولاني الطحين، كاس نيت اللي عبرت به الماء، وكاس الثاني جوج كيسان ديال الدقيق، جوج كيسان ديال الماء. صافي البنات هاد الكاغ ديال الزبدة اللي جبتو عندنا نحط فيه فوق منه تجيني ساهله نهزها، ولا شي بلاستيك عندكم صافي. ما يغلى البنات، ما يغلى ديك الخليط صافي غنخلط في واحد الاناء. هاد الاناء جاني صغير هيدا بقيت نتقاتل معاه حتى خلطته صافي. تكبوا ديك الماء دفعه واحدة، وكتبقى تخلطوا بشي cuchara ديال اللوحة نتوما كتشوفوا، تبقى تخلطوا تخلطوا تخلطوا. الا كتعجبكم بيضة عملوا بيضة، ما كاين حتى مشكل. انا بيضة ما عملتهاش، نتوما كتشوفوا ما عملت لا بيضة لا شي حاجة. كاين اللي كيضيف على المقادير هادو كيضيف بيضة صافي، كيخلط كيعملها فوق بوطه كيخلط صافي. البنات ساهل ما لا تشرو صافي. غنجيب هاد اللمبوط، انا كنقول اللمبوط صافي كندفع به. لا عندكم هذا لا عندكم اخر ديال البلاستيك. انا شحال هاديك كنت كنعدل هذاك ديال اللي كنعدل به الطرطه، كنزوق به الطرطه ستيتو، هذاك كنت كنعدل به اللي عدلت فيه الحلوة ديك النهاراتي، عدلت فيه الحلوة صافي. كنبقى نعدل البنات نتوما كتشوفوا كنقطع. بغيتو تعملوهم مدورين، بغيتو تعملوهم طوالين، بغيتو كما بغيتو تعملوهم. راه العجين كيبرد ما كيبقاش يسخن. تما عملت واحد بلاستيكه باش ما كتلصقليش في يدي ديك العجينة، باش كتبقى تلصق لي يدين، كتكون باقا ما بردتش. ملي كتبرد كتقصح العجينة كتبقى منزله صافي. هنايا بقيت كنعملو مدورين البنات كما كتشوفوا. الصراحة كتخرج واحد الكمية لاباس بها صراحة، الطبسيل معمر تبارك الله كما شفتوا في الاول الفيديو. الصراحة كيجي غزال محمر، واخا ما عملتلوش السكر بزاف. كاين اللي كيعملوا السكر بزاف وكيعملوا السكر ما كيجي ياكلوا عاوتاني السكر. هنايا بعث لكم كاميرا باش تشوفوني تايا انا، تشوفوا شحال تشرب صافي البنات. ها نتوما كتشوفوا. المهم بقى مع تنسالي ديك الكمية اللي عندي كاملة، كنمشي نغسل يدي كيخنقوني الكمية اللي خرجت لي. ها هي فيني دابا نقليها على الزيت يسخن وكيسخن يجينا خمرت تبارك الله. شوف دابا نطيب الخبز وغنطيب التشرو. هو كيقصح، هو في الاول كيكون خفيف، هانتوما كتشوفوا كتهزو شفتو كان كيلصق لي في يدي، ولكن شوفوا دابا. ولا عندكم ديك ال poche اللي كيعملوا به الطرطه احسن، هذا كيجيكم ساهل. انا عندي، ولكن عندي ديك الرهيفين ماشي ديك القاصحين. صافي نهزو نديوه الزيت شوف سخن كومبوطه حانيه البنات باش ما يتحرقكمش. جوج دقه. البنات شفتو كيتحمروا، حيدهم من الاخرين. عملتهم يطيبوا باش طلقت الخبز دغيا، يا قرصتها نتوما كتشوفوا هاي فين مقرصه. عاد نجيب انا طيبة وساليت هنايا دغيا كيطيب ما كيتعطلش. هانتوما كتشوفوا كيف محمر. صافي هنايا البنات نتوما كتشوفوا جبت بدلت بوطه كانت عندي في الجهة هادي، عملت الخبز طيب لي، وداك الديرة نتا رجعت مسكينه حالتها حاله بديك تشرو. كنت كنادي بيدي وكيلصق لي في يدي وكان ادي في الديرة نتا. صافي هنا عملت الخبز كطيب البنات، كتشوفوا كنطيب هنا وهنا، شتي جوج دقه وحده ايوا صافي. هاد الخبيزات كتجي غزاله صراحة، كتجي خاوية من داخل، كنقولها وكنعاودها لكم. ما نعرف في الزرع ولا حتى في ال four. ال four عمرني جربت، شي نهار نجربها في ال four عاوتاني. المهم دابا عندي الزرع، مثال لي الزرع ان شاء الله يا ربي نشوفوا عاوتاني كيفاش غتجي بال four. شوفوا تبارك الله، شوفوا ما شاء الله هاد الخبز. ايوا صافي البنات دابا المهم انا كنحيد الشروم هنا وكنقلب كنقلبو، حيت خصكم تقلبوه ما كيتحمرش، حيت انا ما عملتش الزيت بزاف ما كيتحمرش فوقي. صافي كنبقى ماشية هنا وهنا، نضرب هنا وهنا. ايوا صافي سالي الكمية ديالي البنات، ها نتوما شوفوا انا عملت زيت شوية، ما عملتش بزاف صراحة، وما كيشربش الزيت البنات، ما كيشربش كيما حتى الزيت ديالي يبقى. صافي ها دابا انا ساليت الكمية اللي عندي كاملة وحمرت على حقه وطريقه البنات. نتوما كتشوفوا، بغيتو ما تحمروش ما تحمروش هو. البنات صافي هاد الشوربة ديالنا شوفوا كيفاش كيجي، الصراحة كيجي غزال. دابا هذا راه براد وباقي مقرمش. شوف سمعوا البنات، شوفوا كيفاش كاين من داخل، شوف ما كيشربش الزيت. شوف ما تعملوا لا بيضة ولا حتى حاجة اللي ما كتعجبوش البيضة. ها نبقاش معاكم. غزال صح. سمعوا قرمشه، سمعوا. ايوا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، دعمونا في الاشتراكات واللايكات، وشكرا بزاف على الناس الجداد اللي ضافوا القناة ديالي. انا كيعجبني محمر، انا حمرت البنات، وانتم على حسب يعجبكم حمر حمر، ما يعجبكمش حمر تحمروش.